Chansons حومة زنقة crazy، هبلونا مع سمير غير الهول. رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، اسلام بكري خير من اليوم، من الجن يخلع فينا. حق البارح لقيت الضو شاعل، التلفزيون شاعل، قدايمك رمزي وقيله. علاه؟ اقسم بالله ما نام. وانا شو شاعل التلفزيون؟ شنو والله غير طفيته. ما تسجلوا ويدور في الدار. ما تهضروليش على الجنون يا حباب. والله السر انت الدار مسكونة. انا نقول لك والله تهضر عليهم يحضروا. اسمع déjà راني شفت راني ندور في فيسبوك. تصور كي داك داير تصور في فيسبوك، غير دير هذيك moi uniquement خو. مع شيخ دلواز يموت على الجواز، بالكحل بالصفر يا جنون روحوا ليا. بسم الله بسم الله. ما تخش بسم الله يا واحد الملعون، هرب لي الجنون. سامحني يا سي درواز، أما كي طلعت يدك توافقك هالكوني يا خو بالعقل برك. لا بالي وش بيك مغبون، رجع لك شاهيناز. سي شاهيناز راك تيري برك يا سي درواز، سعاد هي اللي هبلتني، دات لي تصويرتي في فيسبوك، تعرف هلكتني يعني ناكل بها نرقد بها نوض بها. شوف لي حل. ما تخافش مع درواز تولي à l'aise، نبعت تجيب لي جناح تاع دبانه كل من غانا وفين خانه. وين خانه يا سي درواز؟ في وجهها في جناحتها. بعد تجيب لي ناموسه كل مسوسه في بيت من موسى. يا سي الحاج ما نحبش بن موسى، نحب حشود، انا نحب حشود. خلاص ما تقلقنيش. شوف لي حاجة قيسي، انا ما كادنا خلاص كادنات كيما كادناتني كادنيها. خلاص كادنيها، خير les modèles اللي حبيتهم. شوف لي هذه باش تشيان puisque سمينا بزاف. هذه مشي انا، رجعها لك فنيانه. يا سيدي دروازة كتيري قلت لك كيفاش فنيانه، انا نحبها هي قافزه تنوض تخدم عليا. هاي لك رجعها لك فرطاسه ولا اساتي طاسه. هاد المحاجب شكون جابهم؟ شكون جابهم؟ اسمع عرف واش تهضر. وشنو؟ عرف واش تهضر. بس معليش ماني نهضر ما والو، واحد انا موسوس، انا موسوس هاد العفايس، انا يما عباكش قالت لي. رد بالك تشد على كاش وحده من بنات اليوم، راه مقبح بزاف، رد بالك تشد عليها كاش حاجة، كاش cadeau ولا ماكله. انا شبيكي وليتي شبيكي؟ ماشي رمزي. هاك شينغام فمك واش شوية صامت. l'estomac درسه مسوسه. رد بالك تشد عليها كاش حاجة، كاش cadeau ولا ماكله. estomac درسه مسوسه. والله هاكي شوينغوم بارك الله فيك، يما جابت لي واحد الريحة تاع shampoing de bouche. واش بنت عمي؟ واش راك ميزان؟ ça va؟ لاباس الحمد لله. انا داير اللوبيا نسقيلك. اوه نموت على اللوبيا. يما سقيلي. رد بالك تشد عليها كاش حاجة، كاش cadeau ولا ماكله، راه مقبح بزاف. أوه لا يما دارت لي اللوبيا. ما نمدك كسرة. كسرة؟ لوبيا بالكسرة السينما. استنى. لا يما دارت لي كسرة. استنى ما نجيب لك فرشيطة. فرشيطة؟ راه مقبح بزاف. أوا لا يعطيك الصحة، عندي فرشيطة. يا أخي ça va راكم ملاح. لاباس الحمد لله. عمي هو bien. لاباس. مليحة. لا تاع يما. ما تقلي هم ولا دادي. السلام عليكم. جدد. صباح خير. واش راك تحاول؟ صباغ. هذا ما عندناش صبيغه في دارنا. صبيغه في القمجه. à la mode هذه يا اخي. هذه à la mode. ايه مقطعه كاع شوف. يا à la mode هكا. اسمح لي ضارب برا. نقطعوها له من قمجه صغيرة جات تبان كبير عليها. شوف مزيره شوف ما كنتش قايل. شريكي غير طلع بدلها طلع اسمح لي عيب هذه ماشي قمجه هذه. السلام عليكم. سلام. وليت. اسمع قمجه تاع مقبيله. شي واحد فيكم يشريها حبيت نبيعها. اش نصبغوا احنا شريكي، اش نصبغوا في الدار؟ قداش دير هذه؟ شريتها 600 يا اخو، عطيني bon prix وديها. عطي له نديها. 100000. كيف 100000 يا اخو؟ 100 يا نصبغ بها. 100000 ما صبيغه هاك شوف. نعطيهم. اسمع يا دادي السلوى ماشي داخل ما خرج كاع. صح sérieux. شو جاك مزير؟ طرشونا هذه واقيلا. à la mode هذه à la mode. ايش à la mode يا دادي؟ لبس حاجة simple كيما حنايا. تبان كلوله برد السروال. يا نحي قسما بالله تيجو شباب. تيجو شباب. السروال عيان ما عجبنيش. لا موضة. خلاص نروح نبدلو ونجي. غير نحي عيان. شوفي اسمع السروال تاعي انا نديها ما تنديها. كبير عليها. المجال تاعك السروال تاعي. ولا شو نتوما؟ زعما شغل دزاير قديمة بلدي، دزاير داير ليكم نتوما برك، شو بيه؟ ضال ليا دوقه. انتوما موسوسين كاع. بكري. هذو، انا ما نزيدش نغني. الشيخ ما تنواش. الشيخ اسمح لنا ما تنواش. الشيخ خلاص حفلة خلاص. والله غنسمح لنا الشيخ، والله ما تتنواها، سامحني. غنتنوى خويا، انا توسوست سبحان الله، انا نلعب النصراف وهما يديروا لي في الهدي. راك تعرف دراريات صغار هذوك واش حنواسيو لهم حنا؟ حوسهم، انا ما نسحقش دراري. تفضل. الشعبي تاع كبار. تفضل بصحة فيا يا شيخ. في خاطرك. في خاطرك، تفضل. sinon والله ما نزيد نجي. تفضل. الله غالب هادو واش دير لهم دراري؟ والله ما نزيد نخدم. ما انا نتوسوس. تكذب تكذب تكذب. والله ما نكذب. Alors monsieur، انت واش راك تحس حاجات توجعك ولا؟ لا ال côté تاعي كاع يسطر. نحس روحي عيني يتنفخوا في الليل ونص صباح يعودوا يتفشوا. نحس روحي زعما نرقد ماهيش راقد، بعد نحس ودني تتنفخ تعاود تولي. ماهيش مليح الطبيب، قلبي عيان، نحس روحي fatigué، نمشي وندوخ. خلاص شوف، نعطيك دير لي les analyses على قلبك، فهمتني باش. يا طبيب ولا تاخذ رايي. عطيني ال bilan تاع complet، عطيني ال bilan complet. يا خونا واش راك دير هنا؟ Connexion Viber. علاش توقف طبيب في عينك؟ علاش تشوف؟ علاش les examens راك تخبي الباك انا نجوزو. اش بيهم هادو هبلو؟ غير تعسو هذا كاع باش ما خلصت. هيا دراهم خو. لا غير تاوي قسم بالله غير تاوي. يا الطماع شعب موسوس. انت شابه ياه، لازم دير لها حجاب عبالك. السلام عليكم خوتي، بلال خويا، واش رمزي ça va؟ خونا الله يبارك. بوس هنايا خويا. رمزي طفله هادي خويا. علاش من بعد صغيرة رمزي ملايكة يا ملايكة تكبر خويا. ما شاء الله. صح رمزي بيناتنا خويا تبع لي معها شوية. بلال وطار في يماها واسمع. لا قلت برك عينيها. وين شفت يماها؟ شفتها كي جاست معها في الحومه. يا بنتي نروح. زيد لها بوسه. هيا روح واسمع، راح. سويس بلال يا خويا مع شابه بصحة حبيبه وانا نتزوج بها ماشي هو. واش كاين ثاني؟ mode هادي. سمح لي قمت جاعي انا. جاتك صغيرة واش تبان؟ واش انت صغير راسك كبير؟ دجاج داعم. صايي. حبوها رمزي، حبوها. نحبوها رمزي. هذا كي ضرب لي رمزي. لا normal. 2 1 3 1 2 1 خلاص. جيب لي فكرون فاتيني يمشي ما شاء الله ما شاء الله. 1 2 1 1 2 1. تاعك شنو هو الحلم تاعك؟ نعم فيزا. وين طاه فيزا وين؟ في الجزائر. تيتا هذيك هي. بارك الله فيك. لي انا غير هي رمزي، زيد لي شوية. Ça va؟ Ça va رمزي discuter. شباب. زيد غير معاه وانا هضر شوية معايا. طيب بسم الله تروكا. هذيك لا جدها. مليح نحب هكذا.